السلام عليكم، مرحبا بكم. كنتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله غنشارك معكم واحد الطريقة تاع الروز كيوجد خفان زربن وكيجي بنين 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 بنين. كنتمنى انكم تجربوه. بلا ما نطول عليكم غادي ندوزو هنا مباشرة. خديت مقيله درت فيها واحد البصيله وجوج الفلفلات حمراء وخضراء الا كان عندكم متوفرين. هنايا غنزيد عليهم واحد شوية ديال الثومه، جوج فصوص انا عندي هنايا مجمده، ودرت زيت البلدية صافي. وغادي نخلي هاد المكونات تشحر مزيان حتى كطيح. هنايا من بعد ما تشحروا هاد المكونات زدت عليهم هنا الكبده تاع الدجاج، قطعتها صغيرة ولا الدجاج ولا الصدر تاع الدجاج اللي عندكم. انا بعدا كنديرها غير كندير هاد الوصفة غير بالكبده صافي. وكندير هنايا شوية ديال البزار، شوية ديال الملح على حسب الذوق، تحميره، شوية ديال الكمون كيعطي واحد البنه واعرة لهاد الوصفة هذه. هنايا القزبر والمعدنوس كنخلط هادشي مزيان مزيان بواحد صافي. هنا من بعد ما تشحروا ليا المكونات شوفوا كيفاش كيوليو معلكين صافي. هنا كنضيف الروز اللي سلقته من قبل في شوية ديال الماء والملح. هنايا راه كنصور بايد وكنخدم بايد، هذاك الشيء علاش صافي. هنايا كنفرغوا داك الروز وكنخلطوا المكونات من بعد ما كنكونوا طفينا المقله، طفينا البوطه صافي. كنخلطوا مزيان مزيان باش كيتشرب لينا داك الروز هاد المكونات وهاديك العطريه اللي درنا، وكيصبح على هاد الشكل هذا بحال هكا كيجي معلك زوين. البنات كترافقوه هنايا مع الدجاج مشوي ولا الحوت، كيجي رائع المذاق ديالو واعر. البنات كنتمنى تكونوا تفرجتوا في فيديو عجبكم ان شاء الله. يلا بسلام عليكم، خليكم حتى الفيديو جديد ووصفه جديدة ان شاء الله.